خاصم يا رب من يخاصمني، وقاتل الذين يقاتلونني. أمسك ترسا ودرعا وقم إلى نجدتي، برمحك صد من يطاردني، وقل لي أنا خلاصك. الخزي والهوان لمن يطلب حياتي، والهزيمة والخجل لمن ينوي لي شرا. وليكون كالتبن في وجه الريح حين يدحرهم ملاك الرب، وليكن طريقهم مظلما زلقا حين يطردهم ملاك الرب. بلا سبب أخفوا لي شركا، وبلا سبب حفروا حفرة لي. يأتيهم الشر وهم لا يعرفون، ويصطادهم الشرك الذي أخفوه، وفي الحفرة نفسها يسقطون. أما أنا فأبتهج بالرب وأنشرح لأنه خلصني. عظامي جميعها تقول من مثلك أيها الرب، ينقذ المساكين البائسين من سالبيهم الأقوى منهم. يقوم أعدائي ويسألونني بحماسة عما لا أعلم، يجازونني عن الخير شرا، فمنهم يا ويح نفسي. وأنا عندما مرضوا كان لباسي مسحا، وأنهكت بالصوم نفسي فكانت صلاتي ترجع إلى حضني. كصديق بل كأخ سلكت معهم، وكأم في الحداد وانحنيت حزنا. زللت فشمتوا وتجمعوا علي، تجمعوا شامتين ولم يتركوني، ونكأوا جراحي ولم يكفوا. في عقوقهم هزئوا بي وصروا أسنانهم علي. يا رب إلى متى تنظر ولا تسترد من شرورهم نفسي، ومن هؤلاء الكافرين حياتي؟ فأحمدك في الجموع الكبيرة، وفي شعب عظيم أهلل لك. يا رب لا تدع أعدائي يشمتون بي باطلا، ولا الذين يبغضونني بلا سبب يتغامزون بالعين علي. هم لا يتكلمون بالسلام، وينسبون إلى ودعاء الأرض كلام المكر. فغروا أفواههم علي وقالوا ها ها، رأت عيوننا ما حل به. رأيت يا رب فلا تسكت، يا سيد لا تبتعد عني. أفق واستيقظ يا إلهي، واحكم لي يا رب في دعواي. أنصفني بعدلك يا رب يا إلهي، فلا يشمت بي. ويقول في قلوبهم نلنا منانا، أو يقول هذا ما تمنيناه. الخزي والخجل للشامتين بنكبتي، وليلبس العار والهوان المتكبرون علي. يرنم ويفرح كل من يريد حقي، ويقول كل حين ما أعظم الرب، لأنه يسر بسلامة عبده. فيلهج لساني بعدلك، ونهارا وليلا يهلل لك.